هاي دينا، شو عاملة؟ تعبانة ومش طايقة نفسي. وانا كمان انزل اكتر من شهر مش عم بجيب شعري. يلا خلينا نعمل شهاني لعنا. طيب اوكي. ماسك الموز وجوز الهند غني بالبروتين والفيتامينات اللي بتبني وتقوي الشعر، بالإضافة للأحماض الدهنية يلي بتغذي وبتكثف الشعر. ماسك الأفوكادو وزيت الزيتون بيحتوي على حمض الفوليك واللوتين ومضادات أكسدة اللي بتمنح الشعر الترطيب واللمعان.